بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل الآن أعزائي الطلبة في هذا الفيديو اللي هو خاص دائما بتطور جملة ميكانيكية، والموضوع الآن هو دراسة حركة قذيفة في المجال الجاذبية الأرضية بإهمال قوى الاحتكاك. متفاهمين؟ الآن بالنسبة لدراسة هذه هو معروف عندنا عند التلاميذ بالقذيفة. درس القذيفة معروف، كيديروا مثلا في الموضوع يقول لك الموضوع هو القذيفة. الآن بالنسبة للموضوع هو في حق دراسة القذيفة نركز على أنه في مجال الجاذبية الأرضية وبإهمال قوى الاحتكاك. ما معنى هذا الكلام؟ معنى في مجال الجاذبية الأرضية معناها تكون جي ثابتة، هذا هو المقصود، أنه بي شعاع الثقل ثابت في هذا المجال، لأنه الجاذبية في مجال معين على سطح الأرض نعتبرها ثابتة اللي هو مرتبة الكيلومتر في مجال الجاذبية الأرضية. ثاني حاجة بإهمال قوى الاحتكاك معناها راك واش في حالة سقوط حر، معناها بي فقط ثقل هو اللي أثر فقط. هذا واش معنى إهمال قوى الاحتكاك؟ بي فقط معناها القوة، وكأنه القذيفة راهي عبارة عن سقوط حر باختصار شديد، سقوط حر. ولكن دوك نشوفوا القذيفة عندي أنواع باش نميز فقط، والدراسة تاعنا خاصها بالنوع اللي خاص للقذيفة التي تتم في مستوى. هذا هو باختصار نسميها حركة قذيفة القذف الكيفي، لأنه القذف دوك نعرفوا جوج. أولا نرجع للتعريف تفهمي واش هو القذيفة باختصار شديد. أي جسم نقذفه معناها نعطيه السرعة الابتدائية. القذف هو منح الجسم سرعة ابتدائية. واضح؟ مش معناتها تقول لي قذف بمعنى الجسم يبقى خاضع لقوة القذف، لا، حنا نتكلموا على قذف كتعطي سرعة ابتدائية ومن بعد الجسم ندوسو بعد القذف، تسمى قوة القذف راحت، عطاتني في زيرو برك. بمعنى نقدر نقول القذيفة هي كل جسم، باختصار بالتعريف هي كل جسم مقذوف بسرعة ابتدائية سميها فيزيرو. فيزيرو شعاع، متفاهمين؟ ودرك حنا الشعاع السرعة الابتدائية هذا نعرفوا بلي أي شعاع عنده حامل جهة والطاولة إلى آخره. بالنسبة للسرعة الابتدائية درك حاملها يعطيني عدة اقتراحات في القذف هذا. دائما الحامل أو الزاوية اللي يصنعها الشعاع أو في زيرو بيكون بالنسبة للأفق، نسميه الأفق. واضح؟ حاملها يصنع زاوية ألفا بالنسبة للأفق أو إكس، محور أو إكس. تفهمين؟ درك هذه القذيفة الحامل تاع الشعاع في زيرو اللي تقذف به راهو يعطيك عدة اقتراحات فيما يخص أنواع القذيفة. شوف بالمثال الأول هذا اللي درت هنا، مثال واحد، واش رايك؟ تلاحظ بلي الشعاع في زيرو عمودي على الأفق أو المستوى الأفقي، تسمى هذا نسميوه قذف شاقولي. قذف شاقولي. هذا راه يعطينا مسار مستقيم، ونفسه اللي شفناه في درس السقوط الحر كيعود مسار مستقيم، نفس المعادلة الزمنية. طبيعة الحركة نحو الأعلى راح تكون متباطئة بانتظام، معادلة زمنية شفناها، أو نحو الأسفل متسارعة بانتظام وشفناها في السقوط الحر. هاي نفسها، هذا سقوط حر. واش هو عندك فيزيون مسار مستقيم. هنا قذف أفقي. واش معناها قذف أفقي؟ شوف حامل السرعة منطبق على أفق، نسميه قذف أفقي. دونك على حسب القذف الأفقي هذا قد يكون على مستوى الجسم عنده سرعة ابتدائية حاملها سميتو لي مسار مستقيم، أو يكون على ارتفاع معين تروح على شكل مسار منحى. مسار منحني هنايا تولي قذف أفقي، وتدرس عادي بعد كندرس القذيفة في شكلها الكيفي، أو نسقطو هنا في الحالة هذه كيعود فيزيرو منطبق على الأفق يعطيني مسار منحني. شوف القذف الأخير هذا نسميوه القذف الكيفي. الزاوية هنا ألفا شحال؟ أكبر من الصفر أو زاوية حادة، بمعنى أكبر من الصفر أقل من 90 درجة. هذا يدعى القذف الكيفي،
وهذا هو موضوع الدراسه تاعنا. حنا راح ندرسوا الموضوع القذف الكيفي، بمعنى شعاع في زيرو عنده زاويه الفا تكون حاده، معناها موجوده في المستوي او اكس جي. ها في زيرو عندي الشعاع في زيرو راهو موجود في المستوي او اكس بمعنى وكانه حاب نوصل لك فكره باللي الشعاع في زيرو عنده ماذا؟ مركبتين. هذا هو المعنى. معناها القذف الكيفي هو انك تقذف جسم بشعاع سرعه يحمل زاويه الفا بين حاده تكون عندها مركبه افقيه ومركبه شرقيه او مركبه عموديه، معناها تقع في مستوي. متفاهمين؟ واضح. درك نرجع للدرس تاعنا هو دراسه حركه القذف، وبالتالي هو الموضوع تاع القذيفه. حبيت نفصل فقط في الفكره تاع القذيفه انه القذف الكيفي عندي مركب شعاع يكون موجود في مستوي. الان نعطيكم كمثال قبل ما نرجع لراسنا على الشكل الامامي، مثال باش تفهموا شنو القذف الكيفي. ربما نرجعوا مثال تعرفوها خاصه الدكور في ميدان كره القدم. راكم تمارسوا كره القدم على بالي تعرفوها وتلعبوا مثلا تشاهدوها في الهاتف. مثلا الحارس متقدم على المرمى، الكارتيان المهاجم باش يحاول يدير الكره جيد صحيح يلوبي كما نقولوا حنا بالدارجه، معناها لازم الرجل تاع المهاجم تكون وكانها موضوعه بشكل مائي هكذا باش الكره تطلع في الحارس ويعطينا مسار منحني. وضعيه الرجل هذيك تعطيك الشعاع السرعه في زيرو مائي هذا باش تروح لوب شوف وطيح في النقطه هذه. فاهمين؟ مثلا كره السله، تحكم كره السله ها تروح في الشبكه وكانه كره السله هنا على ارتفاع. تسمى هنا بلي عندي اش ونهز سطح الارض هو المبدا تاع المعلم، معناها واش يولي عندك ارتفاع ابتدائي بعد نسميوه اش. هذا يولي حاله اخرى نفسها هي، ولكن الشروط الابتدائيه هنا تختلف. هذه نقدر نتكلم عليها كي نتكلم في الدراسه. لازم كاينه الشروط الابتدائيه، يعني الشروط الابتدائيه اللي هي السرعه في زيرو والمسافات الابتدائيه. شعاع الموضع السلمى عنده اكس زيرو و ايكغيك زد، وهنا تسمى ايكغيك زيرو هي اش. بالنسبه لكره السله التنس مثلا مضرب كيضرب كره التنس باعتبار على ارتفاع باش تروح فوق الشبكه هذيك تروح تسمى. درك انا حبيت نوصل لك الفكره باللي راهو المسار عباره واش مسار منحني. هذا هي حركه القذيفه راح ندرسها، ماهيش مسار مستقيم. واضحه الفكره؟ مش شفنا في القذف كيما هذا الشامبولي يكون مسار مستقيم تولي حركه مستقيمه متغيره بانتظام. هنا هي مسار منحني. وين موجود؟ موجود في مستوي. درك هذه الفكره لازم نفهموها. الحركه تاعنا تاع القذف الكيفي اللي راح ندرسها هذه راهي موجوده في مستوي. الان بالنسبه لي ركز معايا قبل ما نروحوا نكتبوا هاي الحركه تتم في المستوى هذه. لازم نكتبها هنا. الحركه تتم في مستوي او اكس اي. نقدر نسميه زاد، هذا ماشي مشكله. او اكس زاد هذه ترميزات فقط. انا نستعمل المستوي عاده في الرياضيات هما كيديروا مستوي او اكس اي جي. فكره خلاص. الحركه تاعنا تتم في المستوي ماهيش في مسار مستقيم. نتفاهموا هذه واحده الاولى. ثانيا نرجع للشروط الابتدائيه. قلنا في زيرو هذه شوفوا معايا عندها مركبه ماذا؟ افقيه شرقيه ومركبه على وسطها افقيه وشرقيه صحيح. هذه نسميها في زيرو اكس وهذه نسميها في زيرو ايكغيك. ركزوا معايا في الفكره هذه باللي الشعاع السريع معناها هذه نسميها الشروط الابتدائيه. جي لازم قبل ما ندرس حركه القذيفه لازم تكون عندك شروط ابتدائيه، بمعنى دائما في مجال المعادلات الخلية الزمنيه ديما نديروا الشرط الابتدائي نضيفهم بعد شفناها في السقوط الحقيقي الحر عفوا انه كي تجي دير المعادله الزمنيه تاع السرعه ولا المعادله الزمنيه تاع المسافه كي دير تكامل هذا اللي سميناه التكامل خلينا نضيفوا هذاك الثابت اللي هو يمثل الشرط الابتدائي. جيد دوك الشرط الابتدائي تاعنا هو السرعه الابتدائيه هنا موجوده
موجوده عندها مركبتين. جيد، هذه واحده. ثانيا بالنسبه لهنا واش تلاحظ الشرط الابتدائي؟ شوف معايا، راني ردفت من مبدا تسمى اكس 0 و y 0 شحال؟ صفر. الشرط الابتدائي تاع المسافات هو صفر صفر. هنا معناها قذف من المبدا. قادر نقذف انا من مثلا تسمى لي عندك y كاينه اكس ما كانش زيرو يبدل لك. قادر نديرو اكس y زيرو نقذف منها قذف. دوك المهم على حساب الشرط الابتدائي للقذف تاعك لازم نحطوه معنا، اللي هو الشرط الابتدائي الاولاني الشعاع الابتدائيه هو نسميو هذا الاو ام، هذا شعاع الموديل. متفاهمين؟ اللي هو اكس 0 y 0. بالنسبه لاكس و y 0 قلنا سهله خلاص في الموضوع تاعنا هذا اللي راح ندرسو راهي صفر صفر. هذه سهله. ملاحظه بعد في التمرين انت يقذف لك منا ما تشدش y 0 هي اش هذا قد مثلا كره السله مثلا متر ونص والله هكا، او متفاهمين على حساب التمرين متر او مترين. دونك المهم انت هذه تحطها الصفر خلاص. واضح الفكره؟ بالنسبه للشعاع في 0 دوك نكتبوا بدايه المركبتين اكس و y. علاش راح ندير هادو هنا؟ ملاحظه لما هادو الحركات تتم في مستوى. شوف معايا لازم ندرس الحركه ما نقدرش ندرسها في مستوي. سبق القانون الثاني تاع نيوتن نطبقوه حنا في مستوي؟ لا، حنا قلنا نطبقوه ما نطبقوهش في مسار، نطبقوه في جيد وفق المحور وفق مستقيم باش ندير اسقاط على مستقيم. ما نسقطوش حنا المحاور، لازم القوى تسقط وفق محور جيد. وبالتالي دوك انا عندي زوج محورين هما واش قلنا ماشي مشكل. بمعنى الفكره انك عندك محور ومحور الحركه تاعك تتم وفق محورين، تسمى لازم فاش نقولوا نجزئها. واش معناها؟ ندرسها وفق اكس وندرسها وفق جي. هذه اللي غنقوم بها حنايا. لا يمكن نقولوا ما نقدرش ندرس حركه في مستوي. لا يمكن دراسه الحركه في مستوي، وبالتالي نجزء الدراسة وفق محور أو إكس ومحور أو إيكغيك. متفاهمين؟ راح نجزء الدراسة وفق المحور. لذلك نحتاج أنا ماذا؟ الشروط الابتدائية ونحتاجهم. شوفوا معايا نرجع. قلنا الشرط الابتدائي تاع إكس 0 و Y 0 انتهينا منه. نرجع لفي 0. في 0 شوفوا معايا باختصار سهله جدا بسيطه كيفاش ندير المركبه في 0 اكس مركبه 0. راح دير قوانين موديلاتيس على دياز كوسينيس وسينيس. تفهمي؟ هذه واش غندير؟ ركز معايا. شوفوا معايا بالنسبه لفي 0 اكس واش يمثل بالنسبه للزاويه الفا؟ مجاور جيد. شوفوا المثلث القائم هذا. عندي المثلث القائم هذا وعندي هذا. الله يخلي الان ونصف ضرب بعد يولي هذا مقابل. شوف المثلث القائم هذا عندي في 0 هو وكأنه وتر. هذا وتر. هذا مجاور هذا مقابل. هذا هو هذا. شفت؟ اسمه في المثلث القائم هذا عندي الزاوية ألفا، عندي المجاور، عندي المقابل، وعندي الوتر. الوتر هو المشترك بيناتهم، تسمى هي في 0 تاعي. المقابل هو في 0 y، المجاور في 0 x. واش علاقة الوتر بالمجاور؟ كوس جي كوسينيس. تسمى درك نتايا واش نقولوا المجاور هو الوتر في كوس الفا، والمقابل واش يساوي؟ الوتر في سينيس الفا. هذا خاطر كوس الفا وسينيس الفا مثلا كتكتب هنايا كوس الفا سينيس الفا. قلنا مجاور على وتر تسمى في 0 اكس على في 0. هنا مقابل على وتر في 0
إيكغيك على في زد. هذوما قوانين المقلتين. ما تفهمين درك نحتاج انا بعد هادو الشروط، هذه شروط ابتدائيه وقلنا نحتاجو معناش خاطر بعد كتضيف الشرط الابتدائي في المعادله الزمنيه. هذا ولا نبداو نمشيو بالعقل خطوه خطوه. واش راح ندير؟ قلنا مثلا مجزء الدراسه واش لازم ندير؟ دراسه على محور جيد تسمى. واش نبدا اول حاجه لازم نديرها؟ طبيعه الحركه وفق او اكس وفق او اي خلاص. هذيك واحده. اثنين كي ندير طبيعه الحركه وفق او وفق اي واش راح ندير؟ كيما درنا في السقوط الحر نلقاو طبيعه الحركه نروحو نديرو المعادله الزمنيه للسرعه. جيد. المعادله الزمنيه للسرعه ماذا؟ في اكس دو تي و في ايكغيك دو تي. تصور لو عندي سرعه وفق محور اكس، مادام تروح وفق محور اكس مسافه اكس، وعندك سرعه اكس وعندك تسارع اكس نفس الشيء. عندي تسارع ايكغيك سرعه في ايكغيك ومسافه ايكغيك. بعد ما نلقاو المعادله الزمنيه تاعنا واش نزيدو عاد نديرو؟ المعادله الزمنيه ماذا؟ للمسافه اكس دو تي و ايكغيك دو تي. كي تلقى في اكس تجبد في ايكغيك، وكي نلقاو في ايكغيك عفوا كي نلقاو في اكس تجبدو اكس، كي نلقاو في ايكغيك نجبدو. قلنا عن طريق الرجوع للداله الاصليه اللي هو شنو التكامل. قال له واش سقيت بعباره تكلمت عليها في سقوط الحكم. نعم. كي خلصنا هذه واش نديرو رابعا؟ معادله المسار. جيد. معادله المسار. وعندي ايكغيك اللي هي نسميها ايكغيك بدل اف اكس. راح تكتب المعادله هذه وكانه ملاحظه. هنا عندي الداله مرسومه ونحوشتها على المعادله تاعها كما العكس تاع الرياضيات اللي درسوها. يعني اخي نعطيك الداله في الرياضيات تبدا انت مجموعه التعريف المشتقه الى خرجت من التغيرات بعد تصل البيان. هنا العمليه عكسيه، بيانها وامامها والشكل. انا نعرف حركه السقوط كيف تتم الكيفيه، حركه منحنيه هاي امامها. بصح راح نلقى المعادله تاع المسار، راح نلقى المعادله تاع الداله. الداله هذه اليوم معروفه باينه في الرياضيات، هذا القطع مكافئ ومعادله تجو من الدرجه الثانيه وعندنا من الدرجه الثانيه. الان كي نعرف معادله المسار عنده خصائص. ها هو مسار امامي شوف مليح. عندي نقطه البدايه وعندي النقطه هذه سميتها اس، نسميوها الذروه اعلى ارتفاع. ومن بعد تبدا ترجع. شوف القذيفه جاك تطلع السرعه ناقصه توصل هنا ومن بعد تعاود ترجع. نسميها الذروه اس. النقطه هذه بي، المسافه من لهنا نسميها اكس بي وتدعى ماذا؟ المدى الافقي او المدى باعتبار اكس بي. وكانت عندكم فكره في السنه الاولى درسنا هذا، نعاود نذكر شويه في السنه الاولى كنذكروا كي درسنا طبيعه الحركه في السنه الاولى في القاذفه اللي كاين بالشكل هذا درنا بالاسقاط التصوير المتعاقب. ما درسناش الدراسه النظريه تاع قانون نيوتن خاطر ما نعرفوش قانون نيوتن في السنه الاولى. درنا الاسقاط على محور او اكس. واش لقينا طبيعه الحركه مستقيمه منتظمه، ودرنا الاسقاط في او ايكغيك طبيعه الحركه متغيره بانتظام خاطر لقيناها التصوير المتعاقب تاعنا جات مسافات متناقصه وكتعود هابطه تكون متزايده. تسمى هذا باختصار راهي ندرس دراسه نظريه فعليه ماشي درناها بالاسقاطات في السنه الاولى. يجي عندك فكره المدى يبقى نفس الفكره، الارتفاع الذروه هاي نفس الفكره، ولكن افكار بعد ندبقوا الخاصيه هذه ندبقوا الخاصيه هذه. هذو نسميهم خصائص المسار. واضح؟ هذه باختصار واش راح ندير دركا في هذا. انا باش ندير هذا كامل لازمني ماذا؟ تطبيق ندير دراسه. الدراسه تاعي عادي تطبيق قانون تاعي. نبداو بمنطوش. اول حاجه نبداو الجمله الماضي المسار هي جسم اس. دونك حنا الجسم تاعنا اس هذا قد يكون كره على حسب التمرين. سمعتك يقول لك سمي نقذف كره ولا نقذف ربما نشعبري قد فلك تسمي الجمله تاعك هذيك. انا سميته هنا جسم اس. تفهمين؟ الان نرجع سطحيات يعطيك
غادي يقول لي الشرط تاعو كاع اللي لازم تكتبها باش نطبق قانون تاعنا كيف نطبقها. مادام القوانين الاتكاك مهملات ما فيهم. جي هاي القوانين المطبقة فقط. قلنا بإهمال كل عندك كنت في البداية بإهمال قوانين الاحتكاك معناها بيبان سقوط حر قذيفة وكأنها سقوط حرة ومش تفهم معناها سقوط الحر مسار مستقيم فقط. لا، السقوط الحر معناها الشعاع الثقيل. نعطيك مثال القمر يدور حول الأرض راهو في سقوط حر باعتبار انه يأثر على موجود بالأرض فقط، يعتبر وكأنه في سقوط حر أو بمعنى نقولوا سقوط دائم على خاطر يبقى يدور دائم. المدى يعني إلى قيم الساعة معناها يبقى يدور على ربي راه خلق الكون هذا ومحافظ على النظام. هذه من قدرة الله تعالى أنه خلق الكون وحافظ على النظام تاع الكواكب والأقمار والأرض والآخرين. يبقى القمر يدور حول الأرض إلا أن ربي يشاء قيم الساعة إلى آخر هذه. متفاهمين باش نعطيكم الفكرة. القمر راه في سقوط حول الأرض، سقوط حول نسميه درت قوة الثقة برك جبت الأرض برك تسمى هذا نفس الشيء. درك قلنا كي ندير القوانين المطبقة واش لازم نروح نمثلها باطل نعرفها نهاية في ايده. يسموه شوية لازم نحافظ عليه يكون هذا مثل الشعاع الثقل في نقاط معينة. وقلنا الشعاع الثقل يكون دائما شاقولي نحو الأرض معناها عمودي على المستوى الأفقي. ها عمودي وثابت في الشدة وما نتفاهم هو ثابت. قلنا في مجال الجاذبية الأرضية تكون جي فبيتا جي. الآن دركا واش نديرو بيستبيع هذا الثاني قانون ثاني لينيو مجموع اف اكستيريور ايكال ام اس ا جي. شافي كتبت تطبيق القانون تاع نيوتن. قلنا دائما اكتب العباره العامه تاع القانون مجموع اف اكستيريور قوه خارجيه يساوي كتله في التسلسل. ثم نعوض مباشره ونمشيو لهاد القيمه. قلنا بي فقط بي شعاع يساوي كتله في ا. هاني كتبت القانون تاعي استطعت معاه شوف مليح. هذه جمله مهمه جدا. وكأن في سقوط الحر ولا لا؟ لا ماشي دركا نروحو للمرحله الثانيه. طبيعه الحركه قلنا وفق او اكس وفق او واي. بما ان طبيعه الحركه هاي الدراسه تاعنا هاي الدراسه هاي درت الدراسه. دركا واش ندير؟ نسقطو جاي بالاسقاط وفق بالإسقاط وفق المحور أو إكس. ركز معايا مليح. راك راح تسقط وفق المحور أو إكس معناها تسقط العلاقة هذه. دوك العلاقة هذه ندير لها إسقاطين وفق أو إكس وفق أو إكس. قلنا منقدرش ندرسها في مسير. متفاهمين؟ خلاص تبع معايا نسقطو بالعقل. شوف معايا بي هذا بي أنت كتسقط القوة تاعك ها كي نسقط المبدا تاع الشعاع نلقاه لهنا نزيد نسقط النهايه تاعو عمودي. شعاع عمودي على محور باختصار شعاع عمودي على محور في الرياضيات تسقط زيرو. شعاع معدوم هذه هي فهمها كيما هكا. شعاع عمودي صفر. وش يسمي؟ اس في ا اكس. انت تسقط دوك التسارع تاعك يولي ا اكس. تسارع الجمله هنا في المسار المنحني هو ا جي. الان بالاسقاط وفق المحور او اكس ها واش نتحصل؟ اسقاط شعاع على اختصار عمودي على المحور يعطيك الصفر. هذه هي نقطه. تفهمين؟ هذه باختصار. دركا كي تشوف العلاقه مع هذه ال اس هذا كتل الجسم ما تساويش صفر. هذه باينه كتل الجسم ما يساويش.
يساوي عندك وعنده كتله غتولي كتله تساوي صفر مستحيل ومنه واش نسميها ومنه فإن عندك جدار يساوي صفر واحد منهم يساوي صفر حتما الاخر يساوي صفر هذه رياضيه تحصلت على علاقه ولا لا؟ لقينا تسارع وفق محور يساوي صفر ما معنى هذا؟ حركة مستقيمة جيب معناها اولا مادام وفق محور ومنه تسمى الفي دي في على دي تي تساوي زيرو تسمى الفي كونستون ثابت الحركه وفق او اكس هي ركز معايا كي نقول وفق او اكس معناتها راك وفق محور تسمى ولا مستقيم معناها مستقيم خلاص مستقيم هذه كلمة محور راهي مستقيمة كي يقول في المسار مستقيم حركة مستقيمة درك التسارع قلنا اللي هو دي في على دي تي يساوي صفر تسمى حتما يؤدي إلى ثبوت سرعة جيد الفي كونستون معناها في ثابت وبالتالي حركة مستقيمة منتظمة جيد ها لقينا بلي طبيعة الحركة وفق او اكس مستقيمة منتظمة ترجع مع 20 السنة الأولى رانا لقيناها بالتصوير متعاقب رانا صحاح خلاص هذه حركة وفق او اكس اثنين واش نديرو؟ بالإسقاط وفق او إيكغيك المحور او إيكغيك ركز معايا هذه درناها في السقوط الحر هي نفس قلنا السقوط الحر طبقوا بالقذيفه مباشره عليه ان العلاقه تاع السقوط الحر كيفاش خرجناه اي نفس الفئه خدمنا بيه خدمنا بشعاع كاين يسقط فيه ونخرج المعادله الزمنيه نفس الطريقه هنا شوفوا ركزوا برك مع الشعاع في الابتدائيه فقط هذه خلاص ركز معايا شوف الشعاع تاعي بي شوف ها باختصار امامك الشعاع بي كان عامل على المستوى الافقي يهبط ديريكت نقطة زيرو شوف معايا بي ها المستوى تاعي العام إيكغيك هذا السقط نفسه ولكن أو إيكغيك نحو شوف أو إيكغيك نحو الأعلى بي نحو تسمى دير ناقص بي ناقص بي إيكغيك تساوي اس ا اي واضحه هذه تفهمين ناقص في اي فهمتوا على الناقص وبغيت تفهموا خاطر الجهه تاع الشعاع عكس جهه المحور تسمى تعطيك القيمه بالناقص عكس المحور فيزيائيا عكس المحور هي الناقص هذه هي خلاص المقدار هو ثابت او موجب كما السرعه دائما في جهه الحركه وهي مقدار موجب اما كي تكون طبيعه جهه الحركه عكس المحور الدراسه نديروا لها الناقص تعبر على انها عكس المحور متفاهمين الان نكمل هنايا هاهي نكمل الدراسه تاعي واش نديرو شوف ناقص بي ايكغيك واش يساوي طبق القانون تاعي مباشره ناقص شوف مليح ان اس في جي ان اس في جي ولا لا البي الشعاع تقل يساوي ان اس في ا ايكغيك واش طلع هذا؟ نديرها كيما درنا هنا واش نلاحظوا هنايا هذا قيمه كونستون ثابت ناقص جي كنا في مجال جاذبيه الارضيه هاي في مجال جاذبيه الارضيه معناها في مجال يكون جي ثابت اللي هو بالضبط تقريبا 9.8 او نهزوه عادة 10 مش مشكل
هذيك تعوض ماشي في حساب التمرين، تعوض الحساب العددي 10 9.8 ترى ماشي مشكل واضح. ولكن الفكره راح تهمني هنايا، بما انه التسارع وفق محور ثالث. دونك اول ما طبيعه الحركه كما ذا هنا ومن شوف لي فان الحركه وفق او إيكغيك هي معناها دائما ما دام محور معناها مستقيمه. فهمنا؟ شوف لي مستقيمه. شوف هنا كيعود التسارع ثابت. واش يعطيك؟ يعطيك جيد، يعطيك انتظام في التغير تاع السرعه. هذا هو معنى التسارع الثابت. فهمتني؟ معناها السرعه متغيره، هذه حتما مادام كاين تسارع او كاين تغير في السرعه. هذاك التغير في السرعه ثابت، تسمى قاعده تغير بنفس القيمه، تزيد ولا تنقص بنفس القيمه. هذا هو معنى التسارع الثابت. وبالتالي واش نقولوا؟ حركه مستقيمه اما متسارعه او متباطئه بانتظام. كلمه بانتظام هذاك هو التسارع كونستون. تسمى هنا كيقول مستقيمه. شوفوا معايا مليح، كيعود الجسم تاعك طالع، السرعه تزيد تنقص، تنقص متباطئه بانتظام. الجسم تاعنا هابط متسارعه بانتظام. تسمى هنايا عندي حركه قبل الذروه وبعد الذروه. معناها الجسم تاعك السرعه تاعو في إيكغيك تتناقص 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 حتى الذروه متباطئه بانتظام. عند الذروه تنعدم وتعاود تتسارع بانتظام. باختصار واش مكتوب هنا؟ متغيره بانتظام. كلمه هذه بانتظام تعود الى التسارع، وكلمه متغيره قلنا تعود للسرعه. وبما ان السرعه متباطئه نقدر نجزأ نقول متباطئه عند الصعود بانتظام، متسارعه عند النزول ها الصعود والنزول. الفرق بيناتهم هو اس الذروه. دونك الذروه تاعي هذه راهي اعلى ارتفاع، تسمى متر عندي حركه من هنا وحركه من هنا. واضحه الفكره؟ الكره تاعك تطلع توصل للبلاصه تاع الذروه تاعك تهبط. عند الذروه تنعدم في إيكغيك ماشي السرعه، ما تنعدمش السرعه في وما تنعدمش في اكس. في اكس قلنا ثابته كونستون، تنعدم في إيكغيك برك. وهذه خاصيه الذروه، ان السرعه وفق المحور إيكغيك تنعدم، بصح تبقى عندي السرعه في اكس هي نفسها في تاع الجسم. هاي الافق اللي راسمها، هاي راسمها لك. اسقط شويه على السرعه تلقاه عمودي على المحور زيرو. كنت نقول لك انا عمودي زيرو تسمى في إيكغيك، وكتسقط شويه على هو نفسه في اكس. عند الذروه في اكس يساوي في تروح مع إيكغيك. واضح؟ خلاص دركا لقينا طبيعه الحركه الفوقيه متفاهمين؟ واضح؟ ملاحظه فقط. وقادر يجيك سؤال، وكان هذا السؤال في بعض الأحيان يقول لك مثلا في البدايه بعد القاذفه يتكلم يعطيك الموضوع نقد في جسم الى اخره، يعطيك مثلا مسار مرسوم واضح. وبعد السؤال اول سؤال اوجد معادله المسار. فاهمين؟ ومش تبع معادله المسار تروح تكتبها له حافظها تاع الدرس، دوك نخرجوا بها بعد في النهايه يعطيك معادله بما في ايقاع. لا، ولا مثلا ما نبيش انا معادله المسار التلميذ يبدا يكتب معادله زمنيه تاع السرعه حافظهم والله يحكم. لا ماشي راك دير الدراسه هذه هاي باش نقول لك. وكانه هذا السؤال معادله المسار واش اللي فيه ادرس ما هو المرجع؟ اسئله مخفيه يا جوله ندرس صح جيد. اسئله ضمنيه نقول نسميوها ضمن السؤال مخفيه. طبيعه الحركه عفوا ادرس الحركه وفق محور اكس. ادرس الحركه وفق محور ما طبيعه معناتها طبيعه الحركه وفق اكس في خبر إيكغيك. هذا السؤال الاول. السؤال الثاني اوجد المعادله الزمنيه للسرعه اكس في اكس في إيكغيك. اوجد المعادله الزمنيه للمسافه اكس إيكغيك. اوجد معادله المسار. تسمى هذا الشيء اللي راني ندير فيه، وهذا هو السؤال. واضح الفكره؟ خلاص الان درك واش غندير؟ عرفنا طبيعه الحركه وفق اكس وعرفنا وفق إيكغيك، ولقينا المعادله الزمنيه او المعادله عباره التسارع. نروحوا نديروا المعادله الزمنيه للسرعه، او بعباره اخرى عباره السرعه. المعادله الزمنيه للسرعه هي العباره او عباره شعاع السرعه. فهمتني؟ نقولوا المعادله الزمنيه للسرعه تسمى
عباره في شويه هادشي شي فخامي في داكار هنايا توقفوا مليح فيها باش نفهموا مليح نكمل هذا التعريف قريب عاد فيها وصلنا هادو نفس الفكره نطبقها شوف بالنسبه للمعاد شوف ركز معايا هنا في الرياضيات كاينه فكره كي يقعد هذاك الشعاع مثلا نضرب انا عندي في نقدر نكتبو واش نسميوهم مركبات نديرو الحاضنتين هكا اكس تساوي واي تساوي ناقص جي صفر راني لقيت مركبات التسارع واضح الفكره هادو تسمى التسارع تاعنا عندي مركبه وفقها اكس هاي المعادله الزمنيه تاع اكس وفقها ايكغيك متفاهمين دوك انا شحال ندير انطلاقا من التسارع نروح نجبد شعاع السرعه فهمتوني دركا تسمى نقدر من التسارع خلينا نجبدو مالها السرعه جيد راح ندير الطريقه تاعي هاني مادام عندي مركبتين هادو نقدر نمر السرعه مباشره كيفاش نمر من هنا من اكس في اكس تكامل في ايكغيك تكامل عندي عملتين نرجعوا للداله الاصليه شفناها في السوق الاخر واش حتى هو الامكان ربما ما درسوش تكامل في الفلات ماهوش بمعنى حنا سميناها برك التكامل انت اخذنا كلمه التكامل رجع لي واش اشتقيت وديما ضيف الثابت الشرط الابتدائي ديما ضيفو في الداله الاصليه تاعك اللي راح تلقاها خل باختصار سواء كنديروا على زمنيه بالنسبه لفي اكس السرعه في اكس دو تي ندير في اكس دو تي وحدها ومن بعد ندير في كاب دو تي وحدها ومن بعد نديرهم في عباره اللي هي تمثل لي عباره السرعه كامله مركبتين فيكسيه عندي لابد نكتب لابد اكس يساوي صفر نديرو هكا وكأنه ندير تكامل نكتبها بين قوسين برك ما تكتبهاش مش مشكل ما تكتبش نورمال عادي ما تخلطش واحد ما تعرفش تاكل دونك انت هذا اكس واش هو باش تخسر هو في اكس جيد سمنت هذا دي في اكس اكس هو دي في اكس يساوي صفر واش معنى في اكس المحور اكس جيد ثابت سمي هنا قلنا المنتظمه بين السرعه ثابته تقدر تستنتجها وحدك بما ان الحركه المنتظمه معناها في اكس ايكال كونستون ومتمشي ركز على هذه اكس وركز على الرموز هذه ماشي في ثابت برك كنت تكتب في ثابت راك غلط في اكس اللي ثابت في اكس اللي ثابت شعاع السرعه مش ثابت شعاع السرعه متغير وما ماشي في اكس هو اللي ثابت هذا اللي يمشي بركا وفق محور اكس جي واش سميتو دوك الثابت هذا قلنا جي تحط التيب زيرو ما يتبدل والو حط التيب زيرو يبقى نفس الكونستون وتفهمين هو واش في زيرو اكس نفسه مادام في اكس ثابت هو نفسه في زيرو اكس هو نفسه الابتدائي تاعو تفهمي في هذه هاو انت تبدا الكونستون هذا تاع التكامل كي دير التكامل الكونستون هذاك هو الشرط الابتدائي هو القيمه الابتدائيه تاع هذاك المقدار اللي كملناه خلاص واش نكتب دركا في اكس واش تساوي درناها كبيره في اكس دو تي ماذا تساوي جيد تعلق بالزمن هذا ولا ما تعلقش ما كاينش زمن هنا كونستون ما كاينش زمن تساوي القيمه هذه ملاحظه هذا واحد تعامل مع التوازن صح شكون هما في زيرو والفا والجي تقريبا يعني نكتب المقادير كامله بدلاله هذا لازم تخرج لك معنا كيما هنا خرجت لي في زيرو خرجت لي الفا في عباره في اكس تفهمين هذه اي ثابت حطها في راسك
المقدار هذا ثابت. عندك في زيرو وعندك الفا تلقى القيمه. على باليش انا 4 متر على السكون 10 متر على السكون ما يهمش. تفهمينا؟ بعباره اخرى يقدر يكون الفا في التمرين مجهول، تقدر تكون في زيرو مجهوله. دونك هذه على حساب من بعض التمارين. المهم تكون عندك الفكره. لقينا في زيرو اكس في اكس واش نديرو دركا؟ السرعه في y دو تي بنفس الطريقه. شوف لا واش ندير؟ y واش يساوي ناقص جي. ندير تكامل بسيط. قلنا y يساوي ناقص جي تسمى الداله الاصليه تاعك والله اشتقيت شنو هي؟ كتضربها في مجهول ناقص جي تي ناقص جي تي زي الشاطئ ناقص جي صح. هذه سهله فيها. تسمى انت كتشتق بالنسبه لتي تخرج لك ناقص جي. تفهمين؟ خلاص بون تقبل هذا التكامل هنا. واش غيكون نزيد عدد ثابت هنا؟ تشتق يروح بزيرو. عدد ثابت تشتق يروح بزيرو. واضح. وبالتالي دوك انايا شكون هو الثالث اللي كنا نضيفو في الرياضيين هذاك؟ السرعة الابتدائية هو المقدار الابتدائي تاع هذا. معناه واش نضيف هنا؟ في صفر في سينيس ألفا في زيرو إيكغيك. جيد. زائد الكونستون. الكونستون هذاك هو المقدار تاع الابتدائي تاع هذا المقدار. كي درنا التكامل كيما هنا ها الكونستون شكون هو؟ هو في زيرو إكس. ولكن هنا الكونستون هذا وعنده قيمة واش صفر. واضح؟ في زيرو إيكغيك تساوي صفر؟ لا، عندها مركبة عمودية. وين؟ نعوض برك. واش ندير؟ في إيكغيك ماذا تساوي؟ ناقص جي تي زائد واش؟ في صفر في سينيس ألفا صحيت. في زيرو سينوس ألفا اللي هي شفناها في الشرط الابتدائي. زيد ديرها في إطار. شوف لي. نقدر هذه نسميها 1 نسميوها 2. ماذا؟ نحتاجو هادو بعد 1 2 3 4 10. باختصار شوف هاي المعادلة الزمنية تاع السرعة. معناها لقيت ماذا؟ في دو تي تاعك شنو هي؟ في اكس دو تي تساوي في زيرو كوس الفا وفي ماذا؟ إيكغيك دو تي تساوي ناقص جي تي زائد في زيرو سينوس ألفا. هذه سميناها 1 هذه سميناها 2. كيما لقينا مركبة شعاع التسارع لقينا مركبة شعاع السرعة فين تساوي إكس إيكغيك اللي هو اللي تم فيه الحركة تاعك. مازال لي درك ندير مركبات شعاع موديل بدل الزمن اللي هي إكس دو تي إيكغيك